خويا العالمي، صباح النور. صباح الخير سي. اهلا وسهلا. تحية لك المشاهدين. ان شاء الله اليوم سي بشار راك غنديرو ان شاء الله واحد كما نقول واحد الفيديو خفيف ظريف، والثمن حتى هو غادي يكون خفيف وظريف. هي خفيف على الجيب. غنديرو واحد البرومو اللي هو واخا ما يعني ماشي شي حاجة كثيرة، غنديرو واحد ال promo لل client ديالنا اللي كيتبعنا واللي كيدعمنا. ان شاء الله نديرو واحد ال promo الثوب صيفي، ويعني باش يستافدوا منه وياخذوا، يعني دابا في الصيف راه كان الثمن، ودابا ان شاء الله بقاو فيه شي لونات قلال نديرو الثمن اللي هو بحال يقول cadeau وسط ال client ديالنا. يا خا واقيلا غتفاجئنا اخو العالمي. ان شاء الله كيسولوا علينا ال client، هادو هما الالوان ديالو، crêpe deux faces سي شايب، يعني بحال هكا. هذا راه شفتو، يعني كنبيعو ب 300 درهم، 250 درهم، يعني هو الثمن باش كنبيعوه كما كتشوفوا معايا. ان شاء الله اليوم غنديروا واحد الثمن اللي هو مفاجئ جدا كما قلت لك، cadeau وسط ال client ديالنا، والثوب ديالو انا صراحة الثوب واعر. حتى الخيط سي بشعيب هذا راك عارف، القطيب الباشمان لون واحد، الثوب ديالو كما كتشوف معايا زوين مخير طايح لا طومبيل اللي كيقلب على كلشي كاينه، الزواقه كذلك زويونه. وبقى حاجة اخرى اخا الثمن اللي كنتسناه اخا العالمي توي زوين، ما عندي ما نقول فيه، وافي عبار كبير توي طايح اللوينس على متر ونص. والثوب السي شايف التكماش اللي خاف من التكماش نجلس يبقى مكمل شحال ما كاين اللي تكماش. ها هو تفرك وتصبن داز المراحل الصعبة وخرج بخير وعلى خرج بالسلام. حاجة اخرى اخا الثمن، بغيت غنقول العالمي مع تلفني الثمن كنقول الثامي. هادو هما الالوان ديالو. حاجة اخرى خليك معايا غادي نعطيك حتى الثمن، نعطيك الثمن. هادو هما الالوان ديالو، ال face ديال هذا اللي لداخل هذا. هذا اختي بالنسبة كما نقول حنا كنخيطو، يعني بالنسبة اختي الا بغيتي تخيطيه غديري اختي لون من الالوان، يعني ديري لون واحد. بغيتي كاع تخيطي بجوج الوان، هذا فيه جوج الوان. كيقول لك مثلا الا درتي بجوج الوان ما غاديش يجي مزيان، غادي يجي اختي مزيان. حاجة وحده اللي غديري هو ان الا درتي القطيب ولا البرشمان، راه كنت قلت لكم في واحد الفيديو واحد اخر، يعني غديري الزواقه ديال المرمى، يعني يكون زواقه كبيرة، ما ديرش اختي منقط، يعني الزواقه كما نقولوا dégradé، يعني كيجي منقط زواقات صار، يعني غادي يجي كيشبه الثوب. يعني الا بغيتي ديري جوج الوان غديري يعني في المرمى دير زواقه كبيرة، كتجي كما نقولوا زواقه حدا زواقه، ولكن زواقه كبيرة ماشي صغيرة. درتيها صغيرة تجيك بحال الثوب، ما غاديش تجي باينة. وراه حطيت لكم بحال الفيديو مخيطين بجوج الوان وبزواقه كبيرة وجات واعرة الصراحة، جات غزاله وخدمنا فيها بزاف ال client ديالنا وعجباتو. واللي بغا يدير لون واحد هذاك راه معروف، يعني كتهز واحد من هادو كتخدمي به، هذا هو ال face ديالو. وفيه اللونات اللي فيه 7 ديال الالوان هما اللي فيه، وهادو تقريبا بقى فيهم جوج او ثلاثة، يعني من كل لون. crêpe de soie deux faces، الا بغيتي خصك توجديه على حساب كما نقولوا ان شاء الله رمضان جاي والصيف حتى هو، يعني رمضان ان شاء الله شهر يمكن البداية ديال شهر 4 الاخر ديال شهر 3، يعني الوقيته ديالو هي هذيك، يعني باش توجديه على حساب الرنده او القطيب ولا البرشمان وتبردي به الصراحة يجي غزال. حتى اللوينات ديالو ديال اللوينات ديالو اللوينات ديالو العالمي كامل ما تقدرش تستثني فيهم شي لون، يعني اللوينات ديالهم كاملين زوينين. وحنا شبو المرايات الالوان والصال ديالو راه غيجيك اختي مطابق ال marron، يعني الباج طابة جا حاجة خطيرة بزاف، جا زوين حلو. بحال هكا غادي الخياطة ديالو كيجي واقف معاك بحال هكا. الثوب ديالو اختي راه بارد وطايح. الثمن سي بشار هذيك ان شاء الله هو كما قلت لك cadeau وصل ال client ديالنا هو 150 درهم. واش كتقول العالمي؟ 150 درهم زعما 3000 ريال. واش قاصد العالمي؟ قاصد 3000 ريال. 150 درهم قلت لك cadeau وصل ال client ديالنا. وحاجه واحدة اخرى سي بشار، ان شاء الله الفيديو الجاي غادي ندير ان شاء الله واحد الفيديو على حساب جوهره، كياخذوا سي بشار جوهره بحال هذه، شد لي هذا الله يحفظك. client بزاف كاين اللي كياخذ من عنده، كاين المهم انا نهضر على الناس كاع اللي كياخذوا جوهره، كياخذوا لا جوهره لا هذا الموديل هذا ولا يعني بحال هكا ال simple. المهم جوهره بصفة عامة كما خديتها وكتخسر لهم. ان شاء الله هذا الفيديو سي الجاي ان شاء الله غادي نوريهم كيفاش يخيطوها، ما غتخسر لهم ما والو، وغادي نعطيهم حتى واش ممكن يعني يخيطوها، يعني ممكن زعما تطرز ولا تزوق بالزوق المعلم ولا لا. ان شاء الله التفاصيل كلها ان شاء الله ندير واحد الفيديو غنجمع لهم واحد اللوينه ديال الجوهرة ونعطيهم ان شاء الله مخيطه، ونقول لهم حتى كما قلت لك واش يجي فيها الطرز ولا ما يجيش، واش تخسر بالطرز ولا ما تخسرش، ولا درتها يعني بالماكينه واش تخسر ولا لا، نعطيهم كاع التفاصيل ديالها. وكيفاش يخيطوها، وما غتخسر لك ما والو ان شاء الله. الفيديو جاي. وعلى هذه النقطة اخو العالمي، الذكر اللي قلتي دابا الوريم اللي ما كيفاش وتخدموا داكشي، نتوما كذلك الا عندكم شي سؤال يعني كيتعلق بجوهره تخلوه في commentaire باش هو كذلك يجاوب عليه العالمي في هذا الفيديو ملي غادي يتصور عاوتاني في الفيديو الجاي، نجاوبكم على ديك الاسئلة كاملة اللي شاغله بالكم، لا مع جوهره ولا مع الشبكة ولا مع التيل ولا مع الدونطيل ولا مع القفطان او التكشيطه او اي حاجة يعني شاغله بالك اللي كتعلق بالخياطه. ما عليك تخلي غير السؤال ديالك تماك في commentaire، وكوني على يقين ان شاء الله باذن الله في هذا الفيديو الاجوبة ديالكم كاملين غتاخذوها. كاين سي باش لك خيط جوهره اكثر كتحل اما من هنا، يعني خصوصا كسيده عمرها درتي بحال هكا، اما تحل من هنا ولا كتحل من الجنب. ودابا الراس كنشوفها بزاف كاع كتحل حتى من العمارة هنا. انا نعطيهم يعني ال défaut علاش كتحل، وان شاء الله الطريقة اللي غادي نوريهم ما غادي تحل ما والو، غادي تلبسها وهي مرتاحة ما تخسرنا ان شاء الله ما والو. ان شاء الله الفيديو الجاي انا كسيب شي يعني ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نتفاداو هذا المشكل العالمي خويا ديال التحاويز ولا ديال التمزاق ولا شي حاجة، يعني الحل كاين عندك ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله الحل نعطيهم الحل ما غتخسر ليها ما والو، نعطيه حتى واش ممكن ترضى ولا لا، واش ممكن ندير فيها الزواق المعلم ولا لا، ان شاء الله ما تخسر لها ما والو، كاع التفاصيل ان شاء الله الفيديو الجاي. اييه بصحتكم وراحتكم. كيف كنقولوا حنا راه كاينين شكيلات اخرين، راكم غير تواصلوا معنا. حنا كيف كنقولوا راه كنعطيكم غير 1%، ما كاينش يعني لا في الفكرة ولا في التواب ولا في الخياطة ولا شي حاجة. ولا كان كيف كنقولوا الدعم، وكاين الاسئلة ديالكم تماك اللي شاغلاكم ومبرزطاكم، يعني الحلول ديالها راكم غتلقاوهم هنايا. ما عليكم غير تدخلوا ديروا اشتراك، يعني تابعوني، اشتركي الان واشتري الان، يعني راه كلشي كاين دابا، كلشي متوفر، ما عليك غير تسولي. جميع المدن المغربية. اي اخو العالمي فين ما كنتو حتى كتوصل الامانة اخو العالمي عاد تخلص ياك. 20 درهم خارج كاع 50 درهم، وصلك ان شاء الله الامانة حتى لعندك. صحتكم وراحتكم ان شاء الله الفيديو الجاي بحول الله ان شاء الله. مع السلامة.